انا مرض السكر دخلت لجسمك مع السكريات. دابا غادي ندور معاك في العروق ديالك ونوريك كيفاش كنقلب جسمك كامل ضدك. هنا البنكرياس كنخليه يخدم بزاف، كيبقى يفرز الانسولين بلا توقف حتى كتعيا خلايا بيتا والضعف. هنا الشباكيه ديال عينك، كنخرب الاوعية الدموية الصغار حتى كتبدا الرؤية الضعاف. واقف قدام الخلايا، كنبدل القفل ديالها باش الانسولين يخبط وما يتحل حتى باب. كنخلي السكر يبقى محبوس في الدم، وكل ما تزاد كنولي اقوى ومسيطر اكثر. كنخلي الكلية تخدم بزاف باش تصفي الدم، وكنخليك تمشي للحمام بزاف وتحس بالعطش. كنضرب الاعصاب ديالك، كنقطع الاشارات حتى تبدا تحس بالتنميل وفقدان الاحساس. إلى تجرحتي كنوقف كريات الدم البيض ونخلي البكتيريا تكبر حيث السكر كيغديها. كنحبس السكر في الدم والخلايا ديالك كتبقى جعانة بلا طاقه. يا اما تتحكم فيا وتنقص السكر، يا اما نخلي دمك تقيل ونتحكم في جسمك كامل.